ايه عايزه تجوزيني بالعافيه؟ يا بت يا بت، ده انا عاوزه افطمك واعرفك مصلحتك. الواد ده كله انسانيه وذوق، ده افتكر الريحه المستورده اللي طلبتها منه وجه جابها لي. بعد كده ما تفتحلوش الباب واحنا مش موجودين، البني ادم ده خلاص ما عادش في حاجه بتربطنا بيه. شامه استني هنا، سايباني ورايحه على فين؟ الحكايه دي مش هتعدي بالسهل. انت فاكره نفسك مين؟ السفيره عزيزه؟ لا يا حبيبتي اصحي لروحك، ده انت ابوكي مات وما سابلكيش اللضه. عارفه وحافظه كلامك كويس، عارفه ان في راجل غير ابويا هو اللي بيصرف على البيت وانا مش ملزومه منه، لكن انا بقى ما بطلبش منه مليم. انا بشتغل وبشقى وبستحمل غدات الخلق عشان اصرف على روحي. تعالي هنا، انت بتقولي ايه؟ برضه فهمتي كلامي غلط، بمخك التخين ده اللي مش عايز ينضف. انا فاهمه كلامك صح قوي، وقريب جدا هكون متجوزه وسايبه لك البيت عشان تاخدي راحتك مع جوزك، مش هو ده اللي يهمك؟ شامه انت يا بنت شامه، ماشي ماشي يا شامه، خشي ارتاحي لك شويه.